السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم نزار الوسلاتي الداكس. نحب برشا خاطر جات ميساجات بكيفية كبيرة مهولة. نحب نشكركم الناس الكل ونقول لكم بارك الله فيكم. اللي ما قدرتش نجاوب وما قدرتش نرجع له على ال message، ها هو باش نقوله لكم. كل عام وانتم حيين بخير ورمضانكم مبروك، وربي ان شاء الله يعطيكم على قد قلوبكم. واللي محبوس ربي يفك حبسه، واللي متغرب ربي يروح بيه من غربته، واللي متعارك ومتخاصم ربي يحنن القلوب على بعضها. كل عام وانتم حيين بخير ورمضانكم مبروك. وبربي message صغير ماذا بكم كنتوا تنشروه الناس الكل. ال message هذايا الناس اللي كيفاش فسرها لكم الناس، بالله ماذا بكم نحترموا مشاعر الناس. برشا ناس اخرين ما في حالهمش، برشا ناس لا عندهم لا ماكله لا عندهم شراب. ماذا بكم ما تهبطوش التصاور نتاع المايده نتاع الافطار نتاعكم اللي فيها ما شاء الله خيرات كبيره. نحب نقول لكم صحة وبالشفاء ليكم وان شاء الله ربي ينفعكم، لكن ما راكم باش تهبطوا التصاور هذوك باش تجرحوا بيهم برشا عباد. فما برشا ناس زواوله ما عندهمش، ما في حالهمش، مكسبهم خبزه، مكسبهم طرف البن، كعب بريك كان طارت، طرف شربه كان طارت، هو وصغاره. وانتم تهبطوا تصاور وتهبطوا كالفيسبوك وتهبطوا الماكله، تبارك الله خيرات كبيره، وهما قلوبهم توجعهم ونزيدوا نحن نوجعوهم. ماذا بينا نحترموهم شويه، نعرفوا من غير ما تقصد من غير ما تشعر تهبط تصويره اللمة مع العيله. فما ناس مشتاق لامه، مشتاق لبوه، مشتاق اللمة مع العيله، انت تزيد تجرحوا بها وتوجعوا بها بطريقة غير مباشرة وانت ما تشعرش وما تقصدش. هذا هو ال message اللي حبيت نوصله لكم، ونحب نقول لكم سنين دايمه وكل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله يا ربي يدوم العشره. رمضانكم مبروك. السلام.